Café Théâtre. Vivez la scène. هاي كمل كمل كمل، اي اي. عايش خويا، عايش. ولا في بلاصه، اي اي، زيد زيد زيد. خليك هكا ولا خليك هكا. شنو بريزه انا؟ شنو؟ اي هكا. يوتي هو يوتي، كيف تلقى شوف ليه؟ اي اي. وحسيت قاعدين يتفرجوا اللي وراك. حاب وحسيت زاد كيف البطوات. شوي. البطوات يعني 70 طرناطة، أكثر من 70 طرناطة، أما احنا نقولوا ديما متواضعين 70 طرناطة، 90 برشا. وزاد لعبت الظروف والدراسة، لعبت زاد صالح بارك الله، معناها يعني ربي حبها بصحتها البنزرت والتونس، والحمد لله معناها جات. توا قاعد نسال انا قداش التوقيت نتاعي انا باش نقابل. 20 دقيقة. 20 دقيقة، ما شاء الله، 20 دقيقة، باهية باهية، توقيت سمح في 70 طرناطة في 550 متر يعتبر رقم. اي خذيت ال rythme انا من الاول حبيت نشوف معناها الحس نتاع والله الحس نتاع البابر، كيفاش رد الفعل نتاعهم. مارستهم وحبيتهم يتحركوا، والحمد لله كي تحركوا شديتهم ما صيبتهمش. بعد ما قعدت انا تسمى كي الطبق نتاع ال rythme، شديت ال rythme فهمتي، شديته. ظهر لي انا ما شفتش روحي، ما نجمش نشوف روحي، اما انتم راقبتوا، ما نعرفش comment vous voyez la chose كيفاش هكا. هذا هو، الحمد لله الحمد لله. Café Théâtre. Vivez la scène.